السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس على قناتكم إيكول تي في. في هذا الدرس غادي نشوفو لي برونو غولاتيف كي اي كو. ça veut dire لي برونو سامبل. أول حاجة نبداو بها وكيفاش تفرق بيناتهم. أول حاجة غادي نبداو بها هي لا ديفينيسيون، التعريف. شنو هو البرونو غولاتيف؟ لو برونو غولاتيف tout simplement بكل بساطة un mot، كلمة qui établit une relation entre le mot qui le précède, antécédent, et le verbe. نعاود نشرح. Définition, تعريف. Le pronom relatif بكل بساطة un mot كلمة qui établit تبني une relation علاقة entre بين le mot qui le précède، الكلمة التي تسبقها اللي كنسموها antécédent et le verbe والفعل. نشوفوا أمثلة باش توضح لكم الصورة مزيان. Le professeur explique la leçon. Le professeur explique la leçon. الأستاذ يشرح الدرس. Donc هنا le professeur sujet explique verbe la leçon complément d'objet direct. complément d'objet direct COD لأنه متصل مباشرة مع الفعل. نشوفوا الجملة الثانية. Le professeur est très sévère. Le professeur est très sévère. La même chose. هذا le professeur sujet et verbe très sévère complément d'objet direct لأنه متصل مباشرة مع الفعل. نشوفوا هنا لو بروفيسور، الكلمة اللي كتعاود في الجملة بجوج هي لو بروفيسور. هنا اون جينيرال البرونو غولاتيف كنستعملوه باش كنحيدو تكرار. كيكونوا عندنا جوج جمل كنبغيو نديروهم جملة وحدة ونحيدو تكرار. يعني الكلمة اللي معاودة عندنا هي البروفيسور، نحيدو كلمة بروفيسور ونديرو جملة أخرى بين هاد الجملتين يكونوا بهم جملة وحدة. غادي نقولو لو بروفيسور كي explique la leçon est très sévère. يعني الأستاذ الذي يشرح الدرس صارم جدا. Le professeur qui explique la leçon est très sévère. دونك شنو هو الدور ديال لو بروفيسور؟ فاعل سوجي، يعني هو اللي كيشرح الدرس. دونك هنا غنستعملو كي، بما ان لو بروفيسور فاعل غادي نستعملو كي. ولاحظ من بعد كي كاين لو فيرب مباشرة. إذا قلنا أن البرونو غولاتيف كيربط كيبني علاقة ما بين الكلمة اللي كتسبقو، هاي هنايا البروفيسور هي فاعل سوجي ولو فيرب. وهذا الفيرب كيجي مباشرة، يعني الفعل كيجي مباشرة. كنقولو لو بروفيسور كي اكسبليك لا لوسون اي تري سيفير. هنايا كنستعملو كي لأن هنا عندنا فاعل، عندنا سوجي. شوفوا المثال الآخر. لو بروفيسور اكسبليك لا لوسون، الأستاذ يشرح الدرس. عندنا بروفيسور سوجي فاعل، explique verbe فعل، لا لوسون كومبليمون دوبجي ديريكت. ملي كنقولو كومبليمون دوبجي ديريكت يعني ملاصق مباشرة مع لو فيرب، ما كاينش بيناتهم بريبوزيسيون بحال دو ولا ا ولا افيك ايتترا. عندنا الجملة الثانية لا لوسون اي تري كومبليكي، الدرس معقد جدا. هنا نشوف الكلمة اللي معاودة هي لا لوسون، هي لا لوسون. غنبغيو نجمعوها جوج جمل ويعطونا جملة واحدة. اش غنقولو لا لوسون que le professeur explique est très compliqué. نشوفو هنا لا لوسون. شنو لا لوسون هنايا؟ هي كومبليمون دوبجي ديريكت. هنا لا لوسون كومبليمون دوبجي ديريكت، يعني واش لا لوسون هو اللي كيشرح الأستاذ ولا الأستاذ اللي كيشرح الدرس؟ الأستاذ هو اللي كيشرح الدرس. إذا هنا كنقولو لا لوسون que لو بروفيسور، يعني الدرس الذي شرحه الأستاذ معقد جدا. الدرس الذي يشرحه الأستاذ معقد جدا. إذا la leçon que le professeur explique est très compliquée. إذا هنا كنديرو que لأن la leçon complément d'objet direct ماشي sujet، إنه مفعول به ماشي فاعل. إذا كنديرو que. ندوزو أمثلة أخرى. كي أو كو، باش نختار واش كي ولا كو.
اش قلنا قبل ان كي هي اي لو سوجي دو فيرب، هي الفاعل، هي الفاعل. والفاعل اش كيدير؟ كيدير الفعل، في لاكسيون. الفاعل في لاكسيون، لو سوجي في لاكسيون، celui qui fait l'action. شوفوا مثال: j'aime les élèves qui travaillent sérieusement. نشوفوا كي الكلمه اللي قبل منها هي لي زيليف، ومباشره كيجي من بعدها الفعل. دائما كيجي موراها مباشره الفعل. دونك لي جيم لي زيليف كي ترافاي سيريوزمون، احب التلاميذ الذين يعملون بجديه. دونك كو فون لي زيليف؟ لي زيليف ترافاي سيريوزمون. دونك مباشره كي كيكون قبل منها الفاعل ومن بعدها الفعل مباشره. كو اي لوبجي دو فيرب، قلنا كو يعني هي المفعول به، الكلمه اللي غتكون قبل منها تكون هي المفعول به. غسوا لاكسيون يعني الذي يقع عليه الفعل، يقع عليه الفعل من طرف الفاعل. دونك لا روب que j'ai achetée est trop petite. La robe que j'ai achetée est trop petite. Pardon. Donc la robe هنا شكون اللي كيشري؟ انا شوف كوش تبعها سوجي، يعني هذا السوجي هو اللي دار هذا الفعل ديال اشوتي، ماشي لو فيرب، ماشي لا روب. ماشي لا روب هي اللي شرات، شي واحد شرا لا روب. دونك هنايا لا روب كو جي اشوتي، الفستان الذي اشتريته اي ترو بوتي، صغير جدا. دونك هنا ببساطه كنطرحوا السؤال كيسكو tu as acheté؟ j'ai acheté une robe. دونك هنا روب complément d'objet direct. J'ai acheté une robe. J'ai acheté une robe. Complément d'objet direct. Attention. كي شحال من واحد كيتحاب كي بان راه كنديروها للاشخاص، كو كنديروها للشوز، ولكن العكس. راه كي ممكن تخدم الاشخاص لي بيرسون، وممكن تخدم الاشياء، يعني الاشياء الجامده، طاوله، تلفازه، اللي كان الاشياء الجامده. دونك شوفوا مثال: كي l'élève qui répond s'appelle أسامة. التلميذ الذي يجيب اسمه أسامة. دونك رغارد هنا، شوف هنا l'élève وشوف تابعو كي، ومن بعد كي كاين الفعل مباشرة، دائما كيكون لو فيرب. هنا العلاقة اللي ما بيناتهم ان l'élève sujet répond le verbe, ça veut dire le sujet qui fait le verbe. Qui fait le verbe. Donc l'élève qui répond, الذي يجيب s'appelle أسامة. s'appelle أسامة. وممكن كذلك كي تمشي مع الجماد، لي شوز، الأشياء. Donc la télévision pardon, qui coûte cher est très grande. Est très grande. هنا la télévision qui coûte cher est très grande. التلفاز الذي ثمنه غالي يكون كبيرا. très grande. que نفس الشيء كتمشي مع لي بيرسون، كتمشي مع لي شوز. دونك هنا le journaliste personne que j'aime, le journaliste que nous aimons, الذي نحب، a écrit un nouvel article. يعني الصحفي الذي نحب كتب مقالا جديدا. هنا لاحظ معي، هنا لو جورناليست راه ماشي فاعل، راه مفعول به، لان نحن اللي كنبغوه. كو نو زيمون، الذي نحبه a écrit un nouvel article، كتب مقالا جديدا. هنا جورناليست بيرسون مفعول به. que une chose، le repas، الوجبة، que tu as préparé. شوف معي هنا que tu as préparé. donc le repas que tu as préparé est délicieux. شوف مباشرة بعد que دائما كتلقى واحد السوجي، هاد tu، nous، l'homme، فاطمة، فاتحة، etc. donc le repas que tu as préparé est délicieux. الوجبة التي حضرتها أنت est délicieux، لذيذة. الوجبة التي حضرتها لذيذة. شوفوا أمثلة، ممكن توقفوا الفيديو وتجاوبوا على هذا التمرين هذا. complète avec qui ou que. donc c'est toi à fermer la porte. شوف هنا c'est toi، هي الكلمة اللي غتجي قبل كو ولا كي، وشوف من بعدها اش كاين فعل. دونك هنا c'est toi، c'est le sujet. اش غنستعملو؟
نستعملو qui. D'accord? C'est toi qui as fermé la porte. Les devoirs, hein, le prof, ça veut dire le professeur, nous a donné sont très difficiles. sont très difficiles. الواجبات التي أعطانا إياها الأستاذ صعبة جدا. نلاحظ هنا les devoirs le professeur ما كاينش verbe. nous a donné ما كاينش verbe. التي أعطانا إياها الأستاذ هنا يكون que. D'accord? هنا que. هنا cette fille chante et belle. Cette fille chante et belle. Cette fille chante et belle. On chante, le verbe chanter. Donc, le bench كدير كتغني. Qui chante? Qui chante? Qui chante? ما نديروش que chante. Qui chante? Ça veut dire la fille, الدرية هي اللي كدير الحدث، هي اللي كدير l'action، كدير الفعل. Donc, le livre, je veux se trouve sur le bureau. يعني الكتاب اللي بغيت أنا راه كاين فوق المكتب. الذي أبحث عنه الذي أريد يوجد فوق المكتب. ليس أبحث عنه بل أريده فوق المكتب. أعتذر عن هذا الخطأ. فوق المكتب. هنا كتشوف جو ما كاينش جو فيرب نديرو كو. الذي أريد فوق المكتب. هنا super bonus. Cet homme nous a fait peur doit apprendre le respect. هذا الرجل الذي أرعبنا وأخافنا يجب أن يتعلم الاحترام. لاحظ هنا عندكم نو، ما تقولش يا نجي ندير كو، لأن كون كانت عندنا نو صحيحة غتكون عندنا نو زافون في ماشي نو زا في. دونك هاد أفي كتعود على سيت أوم. إل أفي. جي في تو أفي إل أفي. سيت أوم. كون كانت هاد نو مع دير هاد لو فيرب هي لو سوجي ديال لو فيرب غنكونو نو زافون في. دونك هنا غنديرو كي ما نديروش كو، لأن نو هنايا راه أوبجي ديريكت. كي nous a fait peur doit apprendre le respect. نتمنى أنكم فهمتوا الدرس وتشتركوا معنا في القناة وتدعمونا بلايك، واللي عنده شي ملاحظات يحط لنا في لي كومونتير. إلى اللقاء إلى حصة قادمة إن شاء الله.